الشاعر الذي أجرنا القيد والتسمية للمرة الأولى عمر عبد الباقي محمود صاب من كل مصر شاعر عشان ما ازعلش الهدف السلام عليكم وحيد وليك حد يسأل عليك ولا نقول فينا بجد كل ما هتملك وكله بيجي عليك وبيجينا قاعد سهران بتكتب شعر كل ليلة وبتشكي من الفرقة والوحدة والويلة ومين عمرها تحس كلامك وانت بتتكلم كل ليلة ومين هيجدد كلامك وانت بتكتب شعر عن الفرقة والوحدة والويلة خلاص البنت صاحبك زي اللي وعدك مش هيقدر يبعد ولا ينساك شايل في قلبك الحزن الكوام وبترسم نور الملاك بتضحك في وش ناس ما تستاهلش الضحكة ولا حتى الابتسامة المفروض الناس دي لما تشوفها تقول يلا السلامة ما يستاهلوش حتى الابتسامة صاحب الطفل على الأقل ده وعدك ووفى وقال مش هيبعد ولا ينساك وسيبك من اللي يقولك مش هنساك ويكذب وكله في الآخر بينساك وحلمك العادي خلاص بقى عادي ومحدش مهتم أما أنت بالنسبة لك حلمك صعب ومحتاج عمل فدمت واثق في الله إياك في يوم تفقد الأمل ولا تيأس ولا تقول مش هوصل ولا في يوم هعدي ما هو مش من غمضة عين وانتباهها هتعدي ده عمرها هيعدي بس أنت اصبر وهتعدي وقول لحبيبتك فراقك عدى عادي ولا كأنه شيء جد ما وقفتش الدنيا ولا لو وقفت وأنت الدنيا بتوقف على حد مشيتي وكملت الطريق وسرتي فريت تنسيني وتنسي اسمي وتدقيني صفحة انطوت من كتابك ولا في يوم تجيب سرتي ولا تقولي كلمة يا حبيبي ولا اتجاه تاني والقبور في أقلامي خلاص جفت أقول لك بحبك إزاي والجروح في قلبي ما خفت أنا المجروح والجارح أنت حبيتك بكل العواطف وفقدي غلاوة بنتي أنا المجروح والجارح أنت ما أنا عشت قلبك بعد الظروف كام مرة مع شعري وعمري وقهوتي المرة لقلبي يوم عشت وردة ولا صوف على البستان ولا شمساية دفت الجارحة وأنا العاشق وأنا العبيد اللي حبيته ولا سمت فيه صورة شخص مش هو أنا مش هو أنا الشاعر اللي سردت قصتك في كام قصيدة قالهم لي زمان خلاص انسيني وانسي زماني وانسي المكان وكمان انسي شكلي أنا هعافر وأحل مشاكلي وأعتذر لقلبي وقلمي وكراستي أنساني وانسى اسمي المجدد الكذاب اللي محبش وأرجع أفكر في مستقبلي ودراستي الحب مش كلمتين ولا رسم صورة واحد في التاني عمر الحب ما هيكمل لو فينا طرف أناني قولي لي يا ترى الأول كان شاعر وقصة القدر يسردها لك ولا أنا العبيط المقفل اللي كتبتها بحبر قلبي والحتى عندك جبتها لك خنتيه معايا وكمان خنتيه اديت لك حب جلب وعذاب تديني بس أنا خلاص ماشي ومحصر أفكر بهواكي ولو ثانية وقت ليه والمين اصلا لدنيا كذابه وفانيه وعدتنا الدنيا نكمل وما وفتش ولا عمرها هدوك ما انا اللي كنت بوفي وعمري ما كنت كذاب بس ايه اللي قلته بحب غير العذاب ودوق في قلبها تتلم والله بحبك ما قلت غير الهم خلاص يا قلبي سيبها على الله وسيبها تسير زي ما هي صارت هي جات ودخلت القلب وخدت اللي عايزاه وغارت فجأة تتجنب وريتك ماشي طب كل قلبك بس سمع فيدي ولا تفتكري ولا تصوري ولا ترمي كلمة تفتح الجرح اللي هكفي الودويه خلاص عمر انسي قبل الناد وما تخلص لو سمحت خد تليفوناتي وهقول لكم على حتة تتعمل فيها بنت الشعراء هتبقوا كويسين قوي وبعدين اسمعوا الكلام انتوا ما تقولوش بصوت انا مش بصوت ايه